لالاتي مولاتي، فيديو على السريع. عرفتوا واحد المفاجاه، واحد ال surprise زوينة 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 اكثر من القياس. واحد الموديل حبيب الجماهير دخل من جديد ال local. اللي كتب ليا في ال commentaire، انا غنعزل واحد وماشي غنقول لكم اول commentaire، غادي تكتبوا لي commentaire. اليوم مع 12 الليل غندير لكم story السمية اللي ربحات. C'est bon، انا بغيت داك الصبيبيط اللي غتقولي لي راه جا، غادي نكتبوا لك غتكتبيه ليا في commentaire وانا غادي نعزلك. 12 الليل غنعزل وحده فيكم، donc هذيك الوحيدة غتربح هذاك الصبيبيط بال pointure اللي كتلبس والتوصيل gratuitement. Donc نشوفكم في الكومونتيرات. اليوم اشنو جاي جديد للمحل؟ يلا شي حاجة قلت لكم زوينة وكتعجبكم وما كانش قليل، نعطيكم نزيدكم شي truc اخرى. Donc les clients ديالنا fidèles هما اللي غيعرفوا le modèle. اللهم يسر لي الجميع، واللي ربحات فيكم بصحتها وراحتها. ما نكرهش تربح شي وحيده باقا عمرها ما تقدات، وبالخصوص تكون ما عندهاش باش تقدا وتربح معنا هاد الصبيبيط هذا. اللهم يسر.